شارع الحبيب بورقيبة روعه. عندكم المهم روعه. شنو اللي عندنا؟ عندكم غاشي بزاف السياح، الهريس اكثر من الماكلة. وها هاكي تعرف قمر قمر يا حبيني يا حبيني برشا برا غادي انستو كما تقولوا انتم. عسلامة. يسلمك يعيشك. دوري الكاميرا. oui. اول مرة تجي بحذنا؟ تروا ثالث مرة ان شاء الله. شنو اللي يعجبك في تونس؟ والله صراحة يعجبني بلايص، عندكم حوايج ما شاء الله، ناسها طيبة. بين هذه الجزائر وتونس خاوه خاوه، كي تونس كي الجزائر. شنو اكثر بلاصة تعجبك في تونس؟ يعجبني سوسة، سوسة حمامات، وشارع بورقيبة. هذا شارع حبيب بورقيبة. شارع الحبيب بورقيبة روعه. عندكم المهم روعه. شنو اللي عندنا؟ عندكم غاشي بزاف السياح. انت المرة ذي جيت قداش تقعد في تونس؟ 5 ايام. وعليه جيت انت المرة ذي؟ جينا نشاركوا في festival عندكم هنا تاع مسرح. احنا من الجزائر. نعمل مسرح في الجزائر؟ oui. وتابع انا festival جيت؟ في المهرجان العالمية، شو اسمه؟ المهرجان الدولي لابن رشيق، مسرح الطفل. شاركوا فيه واحد 5 ولا 6 دول، سويسرا، العراق، تونس، ايطاليا والجزائر. هذه هي. زيدي شوية واش نحب. نعم زيدي زيد. اي ماذا بيا زيدي. سقسي وانا نجاوبك برك، سقسي برك. باهي. مستانس تجي في الصيف ولا في الشتاء؟ في الصيف. معناتها تونس تعجبك في الصيف اكثر من الشتاء؟ الصيف خير من الشتاء. تمشي للبحورات. بحورات هاكي تعرف. قمر قمر يا حبيني يا كلمة صفاقسية تاع تونس، يا حبيني يا صفاقسية الكلمة. صفاقسية. تعلمتها في نسيبتي العزيزة؟ باينة. يا حبيني يا حبيني يا حبيني. شنو هي الكلمات الأخرين اللي قعدت حافظهم من تونس؟ برشا، برا غادي، انستو كما تقولوا انتم، ما يقولوهاش جماعة هنا، انستو يقولوها جماعة فوشانة وكلينا شوية ملاوي شوية واسمو هذيك اللي كليناها الحار، هذاك الحرور تاعهم. لبلابي. لبلابي روعه البلابي. ديك الحار معناتها. نشتيو الحار، حنا الجزائرية بان نشتيو الحار، وشي هو انتم زايدين شوية حار، نقصوا لنا شوية والله. اي ما كي تمشي تاخذ سحفه لبلابي يقولوا تعمليليش حارة برشا. هكاك نعود نقول لهم ما ديروش، راني جزائري ما ديروش الحرور ياسر شوية برك. ما يحطولكش برشا هريسه عربي. هريسه عربي؟ هريسه عربي. وش بيها؟ ما هو هي تجي حارة كي يحطوا لك بزايد هريسه عربي. ايه نقول لهم ديروا لي شوية برك، إيه انتم الهريسه اكثر من الماكلة. وها كانش منها مليحة، خلي نروح. زيدي زيدي واش تحبي؟ لا c'est bon عايشك. عايشك ربي يستركم. مرحبا يعطيكم الصحة. مرحبا.